يسرنا في موقع أوريون بلس وموقع العالم أونلاين استضافة السيد يحيى والراوي من الاتحاد وكيل لائحة الاتحاد الدستوري. السيد يحيى والراوي، في البداية نشكرك على تلبية الدعوة رغم الانشغالات الكثيرة في الحملة الانتخابية. أولا البطاقة التعريفية السيد يحيى والراوي. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. بداية أود أن أشكر موقعين في الحقيقة البركاني والعالم أونلاين والموقع أوريون بلس على هذه الاستضافة، واعتبر هذه الاستضافة هي فرصة اللي كتعطى للمواطن البركاني باش يتعرف على الناس اللي تقدموا الترشيح باش يسيروا الشؤون ديالو. يحيى والراوي أستاذ، الآن أنا عندي المهمة ديال التسيير والتدبير ديال الثانوي أبي الخير. اشتغل في الثانوي أبي الخير كأستاذ، قريت في أبو الخير، والآن أنا كنتحمل المسؤولية ديال التدبير ديال الثانوية. بطبيعة الحال المسار ديال السياسي كنت متعاطفين مع الاتحاد الاشتراكي في سنوات السبعينات الثمانينات التسعينات. أول خيارات ديال الفريق السياسي كان مع العدالة والتنمية. 2003 كنت مستشار جامعة بلدية بركان من 2003 حتى 2009. بعد نقاشات داخل الحزب ديال العدالة والتنمية التحقت بحزب البديل الحضاري اللي في الحقيقة أعترف أنه ساهم في تجربة متواضعة ديالي. لولا ظروف شاءت أنه باش تحل الحزب ربما بقيت في الحزب، ولكن من بعدها دخلت في حزب أخرى، حزب ديال الحركة الشعبية، من بعد حزب ديال الإصلاح والتنمية، والآن أنا في حزب الدستوري. دائما كان الفكر ديالي هو أنني أميل للليبرالية بطبيعة الحال، الليبرالية الاجتماعية، ضد بطبيعة الحال ضد الليبرالية المتوحشة. هذا هو الفكر ديالي، واقتنعت الحمد لله بالاتحاد الدستوري، وانضميت بحال مجموعة ديال الإخوان. لقينا هنا في الإقليم مجموعة ديال الإخوان على رأس البرلماني الدكتور الزردالي، اللي بالمناسبة كنشكرو أنه هو اللي فعلا فتح لنا الباب باش ندخلوا للحزب. السي يحيى والراوي، انت عشت مرحله في اطار العمل الجماعي، في اطار الجماعه الحضريه لمدينه بركان. اظن انك خرجت بواحد خلاصه خاصه من حيث المشاكل، وخلاصه من حيث الانجازات، ومن حيث البدائل. الان بالنسبه لك يعني ما هي المشاكل الحقيقيه التي تعيشها الجماعه الحضريه لمدينه بركان، وما هي البدائل التي يطرحها السي يحيى والراوي كوكيل للائحه وفي نفس الوقت الحزب الاتحاد الدستوري كحزب سياسي؟ بكل صراحة التجربة المتواضعة اللي عشناها في المدة ما بين 2003 حتى 2009 تعلمنا فيها الكثير، وقفنا على مجموعة ديال الإكراهات اللي كتعرفها مدينة بركان، سواء تعلق الأمر بالبنية التحتية أو بالخدمات، أو يعني مدينة بركان للأسف الشديد في اعتقادي أنها لم تصل بعد المدينة. هي أنا أعتبرها قرية كبيرة، مازال ما وصلتش للمدينة، لأن المدينة خصها واحد مجموعة ديال المرافق، واحد مجموعة ديال البنية التحتية خصها تكون في المستوى. على سبيل المثال، إذا كانت مدينة تفتقر إلى ساحة، حديقة كبيرة، حديقة اللي يعني أبناء المدينة فين يقضيو الوقت ديالهم، سواء الأطفال ديالهم أو
الانتخابات الى اخره. اذا هذه واحد المجموعه ديال الامور اللي عشنا في دار وقفنا عليهم اللي كنا في المشاركه البسيطه. اكراهات اخرى مثلا السوق الاسبوعي، الوزاره، المسمكه، المحطه الطرقيه، يعني هذه كلها امور تفتقر اليها المدينه ديالنا للاسف الشديد. تعاقبت مجموعه من المجالس ولكن مجموعه ديال المشاكل اللي ما قدروش يحلوها. حنا بالنسبه لنا التصور اللي عندنا انه كاين اولويات، لابد من نسطروا الاولويات. ما غاديش نهضروا على البرنامج لان البرنامج باش نتكلموا على البرنامج بتفصيل خصنا الوقت بزاف وهذه، ولكن خطوط عارضه لابد ما المستشار اللي غادي يجي للبلديه لابد ما خصو يعرف بعدا الاختصاص ديال البلديه، اشنو هو رئيس البلديه، شنو عنده الاختصاصات الذاتيه ديالو، الاختصاصات المنقوله اليه، الاختصاصات اللي كيشارك مع السلطات المحليه. اذا هذه واحد مجموعه ديال الامور خصو اللي غادي يتقدم للبلديه خصو يعرف هذا. ثم بالنسبه لنا حنا التصور لابد من نوضعوا اولويات. اذا كاين مجالات اللي ممكن المستشار الجماعي يقدر يشتغل فيه، على سبيل المثال كاين مجال اللي يمكن يشتغل عليه ما يحتاج حتى شي ميزانيه. تنظيم المدينه مثلا ما تحتاجش ميزانيه. كاين بعض الامور اللي تحتاج ميزانيه كبيره، وكاين بعض الامور اللي تحتاج ميزانيه خصنا قبل ما الدوله تدخل. حنا عندنا هذا التصور كيفاش غادي نعالجوا بعض الاكراهات بتدرج بطبيعه الحال، ولابد من وضع استراتيجيه اللي كتزامن مع الحدث واللي كتنسجم مع الفكر الليبرالي، الفكر ديال الاتحاد الدستوري. أستاذ يحيى وراوي، سؤال يطرحونه بطبيعة الحال. هناك مجموعة من الرؤساء الذين مروا عبر مجلس البلدي لمدينة بركان دائما يضعون أن ضعف الميزانية يؤدي إلى نهاية 6 سنوات بدون إنجازات. في الأخير كما قلت هناك مشاريع التي لا تتطلب إمكانيات مادية كثيرة، وفي نفس الوقت هناك أمور تنظيمية. سندخل مباشرة في أمور واضحة لنكون واضحين وواقعيين. لا يمكن أن نعطي وعود وفي نفس الوقت لا يمكن أن نتكلم عن أشياء بعيدة عن المدينة وعن مشاكلها وعن خصوصياتها. مشكل المسار البلدية، مشكل المحطة الطرقية، مشكل البنية التحتية الداخلية. هناك يعني أي رئيس يتقدم يعني في بداية الحماس، بداية العهدة، يكون يعني متحمس من أجل إعطاء واحد القوة، واحد الفاعلية بالنسبة للمجلس. أكثر منهم يضعون أن الميزانية جد ضعيفة في ظل غياب إمكانيات مادية وغياب مداخيل. يعني الميزانية هي التي تتحكم في مسار المجلس. ألا ترى كحزب دستوري وكوكيل لائحة الاتحاد الدستوري أن ميزانية المجلس المدينة بركان غير قادرة على وضع المدينة فوق وضع سيرورة المدينة في الطريق الصحيح؟ أنا أتفق معك، لأن احنا الآن في العصر ديال إلا ما كانتش الميزانية قوية لا يمكن أن تلبى الحاجيات أو لا يمكن أن تتم تقديم خدمات في المستوى المواطن. ولكن بالمقابل حنا كنعرفوا أنه في مدينة بركان كانت واحد المجموعة ديال المداخل كتمشي هباء منثورا. إذا من الأولويات هي تنمية هذا المداخل. يعني المجلس البلدي خصو يوقف على فين كاين هذا لي فويت. على سبيل المثال التجربة اللي حنا عشناها في 2003 حتى 2009 كان السوق الأسبوعي، سوق الخضار كان يدير واحد المبلغ ديال المداخل. بدل ما هذاك المبلغ يتنمى ويطلع، حنا لاحظنا في هذه السنوات الأخيرة أنه المبلغ هبط، مع العلم أنه الساكنة في ازدياد. الساكنة ديال بركان يعني ارتفعت. إذا لابد من المداخل خصها ترتفع. كان مثلا المسمكة لحد الساعة ما كتدخل تا سنتيم من البلدية.
المجزره كذلك، سوق الخضار اللي تحول الطريق ديال المدى. اذا هذه مداخل لابد من العمل من التنميه ديالها. كان باقي استخلاصه، هو انه المواطن ملي كتقول له بدي راه البلديه كتسلك بعض الضرائب ولا كيقول لك انايا واش من خدمه عطاتني هذه البلديه باش نخلص. هذه واحد المجموعه ديال باش ما ندخلش في التفاصيل، ولكن لابد من التنميه ديال هذه الموارد الماليه، لابد من المداخل، ثم لابد من اللي غيكون الرئيس ديال البلديه لابد يدق على البيبان في المركز، لان كاين كما قلت لكم كاين واحد المجموعه ديال الامور مجال اللي ما يمكنش البلديه بالميزانيه ديالها تاع المشروع فوالا تنزل لك المشروع على الواقع. لابد ما خصو يمشي اطار شراكات مع وزارات، كاين شراكات مع جامعات اخرى، كاين اطار الصناديق، تجميع الصندوق، كاين الصناديق الجهويه. كل هذه امور لابد ما الانسان يفكر فيها، ولكن خصو يستغلها استغلال صحيح، ماشي حتى يقرب مثلا يقرب الانتخابات عاد ويبقى يمشي يغرق مثلا البلديه بكريدي الديون باش المجلس اللي غادي يجي كيلقى ما عنده كاع. لا، هذه الامور كلها لان ملي هذا المستشار الجماعي سواء رئيس المجلس البلدي او لا رئيس حتى المجلس الاقليمي، يعني ملي كيشوفوا انه المدينه في حاجه ماسه خصهم يتحركوا بدون خلفيات، ماشي يبقى عادي يستنى حتى تجي الانتخابات، او لا اذا كان في معارض يقول لك اودي انا ما خصنيش نخدم، خصني ندير العراقيل باش هذاك المجلس ما ينجحش. اذا هذه امور لابد ما الانسان خصو يفكر فيها ويراجعها بطريقه الاشتراك. كيف تقيمون الى حد الان مسيره الحمله الانتخابيه للاتحاد الدستوري بكلمه؟ في الحقيقه انا ما نطقش بهذه الحمله اللي الان كاينه في الساحه، لان الا مشينا درنا واحد المقارنه بين الحمله في البلاد ديالنا في المدينه ديالنا مع الدول المتقدمه. الحمله خصها تكون حمله معقده، حمله فيها الاحترام ديال الاخر. للاسف الشديد اننا كنشوفوا واحد المجموعه ديال الفوضى، واحد المجموعه اللي ماشي اللي غادي يدير الفوضى بزاف هو اللي غادي الناس غادي تثق فيه او اللي غادي ينال الثقه ديالها. لا بالعكس، المواطن ذكي، وهذا افتخر بانه المواطن البركاني ذكي ويميز بين الانسان جاد، انسان معقول، انسان اللي باغي فعلا الخير لهذه المدينه، وبين اللي باغي غير يوصل. وللاسف الشديد الحمله بدات بغينا نقولوا خفيفه، ولكن الان بدات قوه وبدات الحراره ديالها كتكبر. نتمنى انه الحمله تمر بسلام وتعود على المواطن البركاني، تعود عليه بالنفع ماشي في السياق السياحي والروي. اللائحه اللي وضعها الاتحاد الدستوري في المجلس الحضري مدينه بركان لائحه انتخابيه، ما هي المميزات الخاصه بالنسبه لها وبالنسبه للكفاءات التي اختارتها؟ في الحقيقه وهذا ابوح به الان المواطن البركاني، حنا لم نحسم في اللائحه الا يوم السبت والاحد والاثنين بدات الترشيحات. حنا حتى نهار السبت اذا كانت عندنا واحد المجموعه ديال الاخوان كفاءات اللي كنقولوا له ودي شكون بغى يتحمل المسؤوليه، كنقول له ودي مسؤوليه ثقيله، والمجلس البلدي ديال بركان عارفوا الازمه اللي عايش فيها، نعرفوا الاكراهات. اذا حتى واحد ما بغى يتحمل المسؤوليه ديال يكون وكيل لائحه، اذا التاخر غادي ينتج عليه بطبيعه الحال تاخر ديال تشكيل اللائحه، اختيار الاعضاء اللي يدخلوا في اللائحه. اذا هذه كلها مرتبطه بهذا المرحله الاولى. بالنسبه لنا حنايا كاين كفاءات، كاين اللي عنده تجربه في العمل الجمعوي، كاين عنده تجربه في التسيير ديال سواء
مقاولة صغيرة أو شركة صغيرة أو تحمل مسؤولية مثلا معنا بعض الكفاءات اللي مسؤول في الخدمة ديالو هو المسؤول، يعني عنده واحد تجربة واحدة بطبيعة الحال. بكل صراحة الاقتراع باللائحة خلق مشاكل جميع الأحزاب، لأن الأغلبية وحنا كنعرفوا بعض الأحزاب اللي يعني وقعت حرب ضروس على شكون وكيل اللائحة، على الثاني، على حنا ما عشناش هذا الشيء الحمد لله في الاتحاد الدستوري، ما عشناش هذه نهائيا. بالعكس انه اللي كنقول له زيد تحمل المسؤوليه ديال وكيل اللائحه كاهو حتى واحد ما بغى كيتحملها. سي يحيى، كلمة أخيرة بالنسبة للمواطن البركاني خاصة في الانتخابات 4 شتنبر اقترب الموعد. كيف قلت لك انه كنفتخر بمدينة بركان وعندنا غير عليها، وكنعرفوا المواطن البركاني كيلقن دروس لهذوك اللي كيتلاعبوا بالصوت ديالو، كيلقن دروس للناس اللي باش المزاعة. نتمنى انه في هذه الانتخابات يحضر العقل ديالو، ما تمشيش مع العاطفه والضمير ديالو، ويختار. طبعا الحال هذا كلشي اللي ترشحوا لهذه الانتخابات هم ابناء مدينه بركان وعندهم غير على مدينه بركان، ولكن هادشي كلشي يكونوا نزهاء، لابد ما يكونش واحد ناقص. فنتمنى انه المواطن البركاني يختار ويحسن الاختيار حتى في اخر المطاف ما غاديش يلوم الاخرين، لان اللوم غادي يولي عليه هو. اذا اخطا في الاختيار غادي يبقى اللوم عليه هو. سي يحيى، أستاذ يحيى والراوي، شكرا لك وأسرنا وجودك معنا وتلبية الدعوة، ونتمنى لك حظ سعيد إن شاء الله في الانتخابات الجمعية 2015. كنشكركم حتى هذا، ونتمنى أننا نكونوا عند حسن الظن، ونتمنى أننا نكونوا عند المواطن البركاني في المستوى اللي هو باغي يكون فيه ذاك المسؤول في الجامعة ديال بركان. إن شاء الله. شكرا.